السلام عليكم اخوتي. اليوم غنصايب لكم معقودة ديال حنايا، ماشي بحال هادوك، حنا بوحدنا. تتجي بصح عندهم زوينة وبنينه اخوتي، ما نقول لكمش القرماشه دابا ناكلها كي تسمع القران باش قطعت الصوت. وهي القرماشه جاية واعرة، ما نقول لكمش كي جات معقودة فنه. واخا نشرح لكم ما نقول لكمش كي جات مقروشه وبنينه وفنه. دابا ان شاء الله غنمشيو للمقادير. عندي بطاطا على حساب نتوما شحال بغيتو ديروا، شوية ولا بزاف. صافي غنسد عليها ونحطها تسلق. صافي بعد ما تسلقات نقيتها، صافي درت لها الثوم والربيع، باش ندير الثوم والربيع في المجمد. صافي ودرت الملحة. هادشي اللي غندير لها. تبعوا خوتي الفيديو، شوفوا الطريقة كي تندير. غنبقى نمعسها فحال هكاك مزيان حتى نمعسها ان شاء الله كاملة. وهانتوما كلشي تتشوفوه، راه واخا ما نهضرش راه كلشي واضح وباين. صافي بعد ما نعسها مزيان، ما تبقاش هكاك مكوره، ما تبقاش طروفه فيها ديال البطاطا. صافي هانتوما عندي هذاك باش نمعس به البطاطا. شوفوا خوتي راه ديك حاجة بنينه وزوينه، ما نقولكمش كي جات. صافي دابا انا غندير باش غنغطس هذيك البطاطا ونقليها، تتجي زوينة. نتوما عندي شوية ديال الكمون، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال سكينجبير، معلقه صغيرة ديال الملحة ما عامراش، نص معلقه ديال التحميره. صافي وغنحط كاس ديال الطحين عامر مزيان نتوما كي تشوفوا. صافي وغندير واحد الخماره. هانتوما شاشي ديال الخميره. صافي وغنجيب واحد الكاس ديال الماء. صافي غنخلط بعدا هذاك الجاف العطريه مع هذاك البوطاجي داك الطحين طاح ليا. صافي غنكب هاد الكاس ديال الماء، الكاس اللي غتعبروا به الطحين غتعبروا به الماء. صافي غنخلط كلشي مزيان. صافي وغنحط الزيت سخون ان شاء الله، وانا كلشي غنشاركو معكم. صافي دابا غنخلي هذاك بعد ما تخلط غنخليه على جنب يرتاح، وان شاء الله غنمشي باش نصايب بطاطا كويرات صغار بحال الكريصات. هانتوما كي جات. صافي نتوما تديروا داك القياس اللي بغيتو، بغيتو تكبروا بغيتو تصغروا، داكشي تيبقى الاختيار ديالكم. غنبقى نديرها فحال هكاك حتى نكملها ان شاء الله. بحال هاد الطريقة تجي صراحة بنينه. كليت انا، حنا كلينا في شي قهوة وعجباتني، وانا الحاجة خصني على شفتها ولا ذوقتها صافي غنصايب بحالها ما فيهاش اللعب. صافي غنبقى نديرها بحال هكاك حتى نكمل ان شاء الله. صافي بعد ما نكملها غنبدا نقلي. صافي هانتوما خوتي دابا نحطها في الزيت باش نبدا نقلي ان شاء الله. صافي اللي تحمرات غنحيدها، غنمشي فحال هكاك حتى نكملها ان شاء الله كاملة. صافي هانتوما بعد ما قليتها كاملة صافي هذه هي المعقوده ديالنا، وغنقول لكم السلامة، والفيديو اللي جاي نلقاكم على خير.